اي بقية في حياتك اخوي. حياتك الباقية اخوي. شنو السالفة هليل؟ كانت جاي من الدفن وحسك مبحوح. لا اخوي، انا من يموت لي عزيز ينبح صوتي. هليل لا تورطنا، اقول لك هاي الفاتحة من صدق يوم مثل فاتحة الشلش. ايه محبوب بختي هناك ولا طاسنا ابوك ومتولينا بالعقاب. هذا عمه وابو مرته، اظن عمه يرضى نسوي له فاتحة. اقول لك مدير، اظن رجلنا خضرة بردتنا للبيت. وين الله وتلحق سمويتشه؟ لا تباوع علي، يعرفها كل مني كذبه وصار الصدق. اقول لك من كون كذبي يصير صدق، من غاد ادب كل كذبه اكبرها. هي فاتحة لو شنو؟ اي صدق. الحمد لله. هاشم شو رد صوتك؟ الحمد لله.